جاتني الفكره، كنقول زعما علاش حنا ما عندناش عطر مغربي، وحنا المغرب الحمد لله حضارة وعندنا حضارة عطريه كبيره. كاين بزاف النباتات. كاين نباتات، المواد الاولية موجوده، المواد الاولية موجوده، وحتى الثقافه. حنا ما يمكنش يكون عرس بلا ما يديروا الزهور ولا الزهر ولا، يعني غير ديك الثقافة خصنا نمنهجوها. هذا ال projet ديالي بحال تقول حرقه، كنقول حتى حنا خص تكون لنا الريحة ديالنا. ملي مشيت للفكرة درنا التكوين الحضوري، كنت انا الوحيدة اللي كبيرة، كلشي صغير. ساعة لقاوني انا اصغر منهم. ما تصورش واحد يعني اجمل ايام حياتي هي ديك 15 يوم اللي قضيتها في داك التكوين. علمنا كيفاش نديروا الحوايج ديال التسويق، ثقافة ماليه، كيفاش نديروا نحسبوا ال produit ديالنا. اول produit بعتو للاستاذ ديالي، هذا اللي كان يقرينا، وداروا لي معرض صغيور تماك، وبعت اول بيعه مع الفكره. شنو الاحساس ديالك بهذيك البيعه؟ كنقول سبحان الله، والله الا حتى انا بعت. فرحانة.